انظر يا رعد، كيف تعمل هذه البقرة الطيبة دون توقف. يا له من اجتهاد. العب أنت وسأذهب أنا لأكافئها. أحسنت أيتها البقرة، لقد تعبت كثيرا. يجب أن تحصلي على قسط من الراحة وطعام وفير، ثم تستحمي أيضا ليلمع لونك الأصفر الجميل. أعرف مدى حرص البقر على النظافة. هل تعرفين، لونك هذا يذكرني ببقرة بني إسرائيل. هل تحبين أن أروي لك قصتها؟ عندما كان سيدنا موسى في صحراء التيه مع بني إسرائيل يحاول أن يقرب بين القبائل التي كان الناس يسمونها الأسباط، حدثت جريمة خطيرة كادت أن تفرق بينهم، وكانت البقرة هي بطلة هذه القصة. كلما نظرت إلى لونك الأصفر اللامع يا راضية شعرت بالسرور. شكرا يا هادية، ولكنك تبالغين في وصفي. صدقيني أنا لا أبالغ، كل البقر والعجول بل والطيور على الشجر، حتى الناس الكل يحب النظر إليك. الحمد لله، الناس يرونني جميلة لأنهم طيبون. ما أسعد حظي أن أعيش في هذا العالم الجميل. تقولين هذا لأنك قليلة الخبرة، لم تعملي في حرث الأرض ولم تختلطي بالبشر. كيف لم أختلط بالبشر؟ لي سيد يملكني وهو متزوج ولديه غلام والثلاثة طيبون، وبهذا حكمت على الناس بالطيبة. حكم خاطئ، أنا عملت في أكثر من حقل وعند أكثر من قبيلة في أسباط بني إسرائيل. وكيف وجدت الناس؟ أكثرهم بخلاء وجشعون، لا يفكرون إلا في مصالحهم. أنا لا أصدق أن في الدنيا شرورا. ربما كان الشر موجودا في الماضي عندما كان فرعون حيا يستعبد الناس، أما الآن وقد هلك فرعون وابتلعته مياه البحر، فمن أين يأتي الشر؟ لا تخف، أنا صديق قديم، ألا تذكرني؟ معذرة، أصبحت أنسى كثيرا هذه الأيام. فيما تفكر يا صديقي؟ في الهموم طبعا، لا أجد مالا أنفق منه. كيف؟ وعمك أغنى أغنياء هذا السبط. إنه لا يعطيني من ماله ويرفض كذلك أن يزوجني ابنته. ها؟ لماذا؟ لأنني لا أعمل. وما أهمية العمل لمن يملك كل هذه الثروة؟ قل ذلك لعمي. عمك رجل عنيد لا يقتنع أبدا. معك حق، أنت بالفعل صديق مخلص وكريم. سأذهب الآن. لا تشكرني، لا شكر بين الأصدقاء. إنني يا ولدي لست غنيا، وعندما أموت لن تجد ما يعينك على الحياة. أطال الله في عمرك يا أبي. كل ما أملكه هو هذه البقرة الجميلة. إنني حتى لا أملك حقلا لأستفيد منها. إننا يا أبي في خير حال، لبن البقرة يكفينا ونصنع منه زبدا وجبنا وقشدا، ويفيض منا ما نبيعه ونشتري به الخبز أو التمر. ما الذي نريده فوق ذلك؟ أنت غلام طيب وصالح. حافظ على بقرتك يا بني،
ولا تبعها إلا عندما تكبر. وهذه المسكينة تعتقد أن الدنيا مليئة بالشر. أين هذا الشر؟ إنها تتخيل أشياء لا وجود لها، رغم أنني لا أفهم حوار البشر، إلا أنني أحس بنبرات الحب والخير في كلامهم. فقط يقلقني سعال الرجل الكبير، ربما كان مريضا. لقد ذهبت اليوم إلى حقل جديد للفول وأكلت منه. وهل أعجبك الفول في هذا الحقل؟ توقفا عن الكلام في الأكل. من أنت؟ أنا صديق مخلص. لماذا يستغل الإنسان جهدكم في الحقول ويصنع من ألبانكم جبنا وقشدة وسمنا، وأخيرا يذبحكم ويأكلكم؟ يجب أن تثوروا على أوضاع البقر. معذرة، أنا لا أفهم شيئا مما تقوله. إذا ثار البقر حدث انقلاب في دنيا البشر. هل هو تائه ويسأل عن عنوان؟ قال شيئا لم يعلق برأسي. كنت أحدثك عن الفول. لا فائدة فيكم يا معشر البقر. لماذا ينفعل في حديثه هذا الكائن؟ دعك منه. كان الفول كثيرا، أكلته بنصف مضغ توفيرا للوقت والمجهود، وللتأكد من التهام أكبر كمية ممكنة. وهل كان الفول في الحقل الجديد يختلف عن الفول في الحقل القديم؟ لا، الطعم واحد يا أختي. هذا الفول وذاك الفول. يشغلني أمر نعم، اسمه الشيطان. يبدو أنه لا يجد عملا فجاء إلى البقر. هل لم أقل لك إن الشر انتهى من الحياة؟ ربما، ولكن الفول لا زال موجودا. نعم. إنني يا بني أشعر بقرب النهاية. أوصيك خيرا بأمك، ولا تبع البقرة إلا عندما تصبح راشدا. اللهم إني استودعت هذه البقرة لابني، فاحفظها له يا رب العالمين. ليتني كنت أستطيع الكلام بلغة البشر. أعرف أن الفراق مؤلم، ولكن الموت شيء جميل. إننا نحس بنوع من الرضا حين نذبح. هذا معناه أننا نحقق ذاتنا. ما أجمل أن يكون العطاء هدفا وطبيعة وحيدة للمخلوق. هل تريد شراء جبن أم لبن؟ بل أريد شراء البقرة. معذرة، إنها ليست للبيع. انتظر، سأعطيك فيها 100 قطعة من الذهب. قلت إنها ليست للبيع. إنني تاجر في هذه السوق. إذا غيرت رأيك فأنا أول الراغبين في الشراء. ها؟ هيا لا تعطلنا. أرجوك يا صديقي المخلص، أرجوك، إنني بحاجة لبعض المال. وكيف لك أن ترده؟ عندما يموت عمي سأرث جزءا من ماله وسأدفع لك. عمك في أتم صحة، وقد تموت أنت قبله. معك حق، ولكن ما العمل؟ تقتل عمك. أقتل عمي؟ لا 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 لا، سيعرف الناس أنني القاتل وسينتقمون مني. النفس بالنفس، هذه شريعة موسى، معنى ذلك أنني سأموت أيضا وأفقد كل شيء. لا، بل ستعيش وستحصل على ميراث عمك وتتزوج ابنته،
وفوق كل ذلك تأخذ دية قتل من أناس آخرين. وهل يمكن أن يحدث هذا؟ نعم، يمكن. يا له من لبن لذيذ. هذا واجب الضيف يا عمي. تكرم ضيفك وأنت بهذا الفقر؟ لماذا جاء هذا الرجل إلى هنا؟ جئت لأطلب شراء البقرة، سأدفع 200 قطعة ذهبية. ولا 1000 قطعة. يا بني، كل شيء في الدنيا له ثمن، حدد أنت الثمن المناسب. هذه البقرة غالية عندي لأنني ورثتها عن أبي، ولن أبيعها إلا بوزنها ذهبا. يا لها من مزحة، وزن البقرة ذهبا؟ لماذا؟ في هذه الحالة يجب أن أتغذى جيدا ليزيد نصيب الغلام من الذهب. أين حقل الفول الذي تحدثت عنه صاحبتي؟ أين؟ صدقني يا عمي، لقد تركت رفاق السوء وأصبحت إنسانا مختلفا، أقسم لك. هذا كلام طيب. وأدركت أنني يجب أن أعمل. عظيم. أريد أن أتاجر، ولكن في سبط آخر. ولماذا تسافر إلى قبيلة أخرى من قبائل بني إسرائيل؟ إن سمعتي هنا ليست جيدة، والتجارة سمعة يا عمي، أليس كذلك؟ معك حق. وما المطلوب مني؟ تذهب معي إلى السبط الآخر وتقول لهم فقط إنك عمي، وتضمن أخلاقي حتى يطمئنوا إلي ويقبلوا عملي بينهم. ها، ما رأيك؟ لك هذا يا حجر، إذا كنت صادقا في التوبة والاستقامة. طلب أخير يا عمي. ما هو؟ لا تخبر ابنتك بخروجك معي. لماذا؟ أنت ذاهب لعمل الخير يا عمي، وأحسن الخير ما يكون في السر. لك ما تريد. رادية، لدي عمل في الصباح الباكر، سأحرس الحقل كله لصاحبي. أرجوك أريد أن أنام. اذهبي ونامي وتخلي عني في أزمتي. لا يمكن أن أفعل ذلك. أكملي كلامك. إن صاحبي فقير وأريد أن أطمئن على مستقبله. ليتني أباع كما طلب بوزني ذهبا. هل تحلمي؟ لا توجد بقرة في الدنيا تباع بوزنها ذهبا. أعرف، وهذا ما يقلقني. أما أنا فأريد النوم. اذهبي إذن، أشكرك على كل حال. أما أنا فسوف أسير قليلا وأستنشق الهواء. كما تحبين، ولكن حاذري، الدنيا مليئة بالشرور. شرور؟ أين هذه الشرور؟ يبدو أنني سرت كثيرا، سأنام هنا لبعض الوقت. لا أفهم يا ابن أخي، لماذا إصرارك على السفر ليلا؟ حتى نرتاح ونقابل التجار في فجر اليوم التالي. لقد استبد بي التعب وأريد أن أنام. ستنام يا عمي، ستنام إلى الأبد.
حجر! هذا صوت صراخ لآدمين. أرى الحجر على الأرض. هل هذا ما أراد قوله؟ ولكن من قاتله؟ ولماذا قتله؟ هل الدنيا بهذه القسوة؟ هل حكم الشر قلوب الناس؟ ليتني كنت أستطيع الكلام بلغة البشر. لعلك لا تفهمين القصة. ما علاقة البقرة بجريمة القتل؟ سيكون لهذه البقرة دور خطير في كشف الجريمة، وستحدث لها معجزة تدهش جميع الناس. سأشرح لك كل هذا بالتفصيل في الغد إن شاء الله. فموعد النوم قد حان بالنسبة إليكم، أما بالنسبة إليه فقد اقترب وقت صلاة المغرب. أراكم على خير إن شاء الله.